صلاة من وحي المزامير. يا رب أسبح اسمك لأن التسبيح هو مفتاح الشفاء. املأ فمي حمدا فالحمد لغة السماء. فكل هناء بدونك يا رب لا معنى له. أعظمك وأبارك اسمك بالفكر والسلوك، وأخبر الجميع عن عظمتك وما فعلته من أجلي. أنت الإله الذي يصنع كل ما شاء، لذلك ترسل آيات وعجائب وتحطم من أجل شعبك ملوكا أعزاء، ولكن تشفق على عبيدك وتعطيهم فرحا وبهاء عوضا بكاء. ترى وتسمع ويخفق قلبك لأنك تحب شعبك، وبحب إلهي عجيب تمنحنا أعظم الفداء بذاك الصليب الذي به أعطانا السيد المسيح خلاصا أبديا. إلهي لك أحمدك وأشكر قلبي، فأنت تستحق كل الثناء. دعوتك من أجل أن تكون معي وتسير معي دون عناء. أنت أيها الرب الإله في كل مكان وكل زمان. اليوم أسبحك وأبارك اسمك في الصباح والمساء، وأشكرك على كل ما أعطيته لي. أشكرك دوما وأبدا لأنك مبارك كل حين، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين.